المادة من جميع. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعملو اكزومبل اكزامان في الشابتر ديال لا ستركتور ايونو. قبل ما تعرفوا على هذا الاكزومبل اكزامان ما تنساش بارطاجي لي لين ديال الفيديو مع لي زيتيديون باش ان شاء الله عطاهم ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر، وكذلك عملوا لي لايك للفيديو باش ان شاء الله يعني يستافد منه اكبر عدد من الطلبه. نبداو على بركه الله. اكزومبل اكزامان on a étudié la structure du type ZNS بلان. يعني في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعملوا واحد الدراسه شامله على هذه لا ستركتور اللي هي زد ان اس بلان. داكور، وجميع لي كيسيون اللي كتحط في هذه لا ستركتور. مزيان، دونك ركزوا معايا مزيان في هذا الفيديو لانه مهم. اون كونسيدير لا ستركتور زد ان اس فوالا بلان لي زيون. ملي كنقول لي زيون سيتادير راه فيها الانيون و الكاتيون. فوالا اس دو موان، هاد اس دو موان كيعني الكبريت. فوالا فورمي un réseau cubique à face centrée équipe au sommet et le centre des faces. Voilà, عندنا الايون ديال الكبريت لا فورم ديالو هو cubique à face centrée. C'est très bien, donc كنتراسيو cubique à face centrée. فوالا لي زيون ديال الكبريت اجدهما غادي يكونوا عندنا في لي سومي ديال cubique à face centrée وي لي سونتر دي فاس. يعني شاك فاس عندنا ستا ديال لي فاس، شاك فاس le centre ديالها غادي ناجوتيو هاد الكبريت اللي هو اس دو مون. داكور، سي تري بيان. بوي لي زيون اللي هما الزنك زد ان دو بلس هذا كيتسمى الكاتيون. فوالا كاتيون ديال الزنك فورمي ان سيت تيترايدريك لا موتي دو. فوالا فيت اتونسيون عندنا هنايا ديفيزي بار دو اوكيبي لي سونتر دو لا موتي دي 8 بيتيت كوب. كنعرفوا بلي في لا ستركتور كوبيك ا فاس سونطري شحال من لي سيت تيكون عندنا في لا ستركتور كوبيك ا فاس سونطري توجور كيكون عندنا 8 ديال لي سيت تيترايدريك في لا ستركتور كوبيك ا فاس سونطري. دونك فيت اتونسيون هاد الغومارك توجور راه درسنا هاد الشيء في لا ستركتور لي سيت تيترايدريك في لا ستركتور كوبيك ا فاس سونطري. رجعوا الفيديوهات اللي قبل. داكور، توجور يعني لا ستركتور كوبيك ا فاس سونطري تيكون عندنا 8 ديال لي سيت تيترايدري. مزيان، مي هنايا شوف واحد غومارك تري امبورطون. قال لك هنا لو سيت تيترايدري ديفيزي بار 2. دونك سيتادير كوا ديفيزي بار 2 يعني كيف كتعرفوا بلي لا ستركتور كوبيك ا فاس سونطري تيكون عندنا 8 ديال 8 ديال لي كوب. مزيان، 8 ديال بيتيت كوب. مي في هذه الحاله غادي نختصروا او بيان غادي نقتصروا فقط على 4 ديال لي كوب. شاك كوب غادي ناجوتيو الكاتيون ديال زد ان دو بلس. يعني في لو سونتر ديال هذا كوب، لو سونتر ديال كوب لا بروميير كوب لو سونتر ديالو غادي ناجوتيو لو زنك، كذلك لا دوزيام اي تروازيام اي كاتريم. داكور، ما غاديش ناجوتيو 8 ديال لي كوب، فقط غادي نقتصروا على 4 ديال لي كوب لان قال لك انا ديفيزي بار 2. مثلا لو كان عطاك هنا ما عطاكش يعني ديفيزي بار 2 قال لك فورمي ان سيت تيترايدريك اوكوبي لي سونتر دي كوب. داكور، لو كان عطاك هاد لا فراز سيتادير من بعد ملي غادي نتراسيو كوبيك ا فاس سونطري غادي يكونوا عندنا 8 ديال لي كوب. يعني شاك كوب غادي ناجوتيو هاد الكاتيون اللي هو زد ان دو بلس غادي يكونوا عندنا 8 ديال لي سيت. مي في هاد الحاله غادي يكونوا عندنا 4 ديال لي سيت في هاد الكوبيك ا فاس سونطري لان عطاك هنا ديفيزي بار 2. فيت اتونسيون، نقراو لي دوني بيان. نشوف دابا لا كيسيون. لا بروميير كيسيون représentation de la structure ZNS bland. La deuxième question, calculer le nombre de motifs pour les ions S2- et Zn2+. La question 3, montre que la distance D égale à A divisé à la racine 3 divisé par 4. La question 4, donner la coordonnance pour les ions Zn2+ et S2-. Voilà la question 5, on déduire coordination. La question 6, définir la compacité et la masse volumique. La question 7, donner conditions d'existence, c'est-à-dire la relation entre le rayon dial zinc et le rayon dial kibrit. Voilà la question 8, donner la projection du plan X ou Y de la structure ZNS bland. La question 9, donner la coordonnance réduite. La première cas, l'origine sur Kibrit, S2-. Ou la deuxième cas, l'origine sur Zn2+. Voilà.
عطوه شويه ديال الوقت يعني حاولوا تفكروا فيه داكوغ راه لي زيكزامان راه تيكونوا بحال هاد لي كيسيون يعني خاصكم تولفوهم وعطوه شويه ديال الوقت ابخي ان شاء الله نشوفوا لا solution. La première question, représentation de la structure ZNS blend. On a l'ion ديال الكبريت S du moins. Voilà. L'ion ديال S du moins cubique face centrée. Voilà. Donc la forme ديال l'ion ديال الكبريت هو cubique à face centrée plus هاد l'ion غادي يكون عندنا flosomé. Voilà, غادي يكون عندنا فلوسومي بلس centre des faces. Centre des faces. Voilà. نمشيو دابا للزنك ZN دو بلس غادي يكون عندنا لا فورم ديالو هو لو سيت tétraédrique. Voilà, mais la moitié divisée par 2. Faites attention. Plus, voilà, le cation. Voilà, le cation ديال ZN de plus غادي يكون عندنا في le centre de la moitié de la moitié du cube. Voilà. هاد لي دوني راه très important كيسهلوا لينا باش يعني نجاوبوا على لا بروميير كيسيون. دونك هاد ليكزامان ضروري هاد لي دوني خاصكم يعني تكتبوهم في الورقه ديال يعني الوصف باش يساعدوكم تجاوبوا على لا بروميير كيسيون. مثلا هاد الايون غادي نعطيو واحد لو سامبول مثلا فوالا لو كولور نوار وكذلك الكاتيون ديال زد ان دو بلس غادي نعطيو هاد لو سامبول اللي هو لو كولور فير. Voilà. Donc, on trace d'abord cubique à face centrée. Regardez bien. Voilà, donc regardez bien. La majorité des étudiants qui sont comme مشاكل يعني كيفاش تخصصوا cubique à face centrée راه ساهل. Voilà. Voilà, غادي نتخاسيو دابا لا بروميير بلان يعني المستوى الاول. فوالا هذا هو لا بروميير بلان. لا دوزيام بلان المستوى الثاني. فوالا هذا هو المستوى الثاني يعني لا دوزيام بلان. غادي نتخاسيو كذلك لا تروازيام بلان. فوالا فوالا بعد ما يعني تخصينا لا تروازيام بلان غادي ناجوتيو هاد يعني هاد الايون اللي هو ديال الكبريت في لو سومي اي في لي سونتر دي فاس. فوالا هذا هو لا بروميير او سومي داكوغ. فوالا عندنا 8 ديال او سومي. فوالا ها 1 2 3 4 فوالا ها 5 ها 6 ها 7 ها 8. فوالا دروك غادي نمشيو لو سونتر دي فاس. عندنا هنايا 6 ديال لي فاس مزيان. لا بروميير فاس la deuxième face, la troisième face, quatrième face, cinquième face et le 6 face. C'est très bien. Voilà, la première étape, غادي نقسموا هاد الكوبيك فاس سونطري على 8 باش يبانوا لينا 8 ديال لو كوب. مزيان. Regardez bien باش يبانوا لينا 8 ديال لو كوب غادي نقسموا هاد لو بلان على جوج. داكور. فوالا. ودابا غادي نمشيو يعني قسمنا لا بروميير بلان لا دوزيام بلان دابا كذلك غادي نمشيو هاد لو بلان لا تروازيام بلان غادي نقسموه على جوج. مزيان. فوالا سي تري بيان. دونك روغاردي بيان راه كيبان لكم دابا عندنا 8 ديال لي كوب. فوالا ها 1 ها 2 ها 3 ها 4. دونك عندنا لا بروميير كوب. فوالا la troisième et quatrième. Voilà, cinquième, le 6. Voilà, donc on est 7, 8. Voilà, on a 8 ديال لي كوب. مزيان. فوالا regardez bien donc 1 2 3 4 5 6 7 8. مزيان عندنا 8 ديال لي كوب. مي يعني هاد الكاتيون اللي هو ديال الزنك غادي نحتاجو فقط 4 ديال لي كوب. ما غاديش نحتاجو 8 ديال لي كوب. علاش ما غاديش نحتاجو 8 ديال لي كوب؟ لان عطاك هنا ديفيزي بار 2.
Donc لو كان معطاك هاد لا كونديسيون يعني chaque cube غادي ناجوتو يعني غادي ناجوتو لو سي تيترايدريك في لو سونتر ديال هاد الكوب مزيان. مي عطاك هنايا ديفيزي باغ 2 غادي نقتصروا فقط على 4 ديال لي كوب. فوالا دابا غادي نمشيو ناجوتو لا بروميير لو سي تيترايدريك ديال الزنق. عندنا هنايا لا بروميير كوب regardez bien. Voilà عندنا لا بروميير كوب. Voilà donc هذا هو لا بروميير كوب. Voilà donc هذا هو لا بروميير كوب. Voilà وغادي ناجوتيو هاد لو سي تيترايدريك في لو سونتر ديال هاد الكوب مزيان. فوالا فيت اتونسيون هاد لا بروميير كوب راه خارج داكوغ. هاد لا بروميير هاد الكوب راه خارج كذلك لا دوزيام كوب راه خارج مي لا تروازيام راه داخل كذلك كاتريام كوب راه داخل سانكيام كوب خارج. يعني الكوب رقم 7 دونك حتى هو راه خارج. الكوب رقم 6 داخل وكذلك الكوب رقم 8 راه داخل مزيان. يعني خاصكم دائما تيماجينيو هاد لا ستركتور دائما تخيلوها مزيان باش تسهل عليكم يعني كومون يعني باش تاجوتو هاد لي سيت. بعدما اجوتينا في لا بروميير كوب غادي نمشيو دابا الكوب رقم 3 مزيان. فوالا دونك غادي نمشيو دابا الكوب لا تروازيام كوب هو هذا. فوالا دونك هذا هو لا تروازيام كوب يعني راه لا تروازيام كوب راه داخل مزيان. غادي ناجوتيو هاد الكوب اللي هو لو سيت تيترايدريك ديال الزنق مزيان. فوالا دابا غادي نمشيو يعني 1 3 5. فوالا دونك غادي نمشيو دابا الكوب يعني الكوب رقم 5. فيت اتونسيون. فوالا دونك الكوب رقم 5. فوالا دونك هذا هو الكوب رقم 5. فوالا غادي ناجوتيو يعني فوالا غادي ناجوتيو فوالا. فوالا دابا غادي نمشيو للكوب رقم يعني الكوب رقم 8 او بيان الكوب رقم 7 مزيان. غادي نمشيو للكوب رقم 7 دونك 6 كنخليوه دائما خاوي. دابا غادي نمشيو للكوب رقم فوالا الكوب رقم 7 سي تري بيان. فوالا فيت اتونسيون غادي نحاول هنايا 6 دونك يعني عندنا هنايا 6. فوالا دونك 5 6 7 8 مزيان سي تري بيان. فوالا دابا غادي نمشيو درنا 1 3 5 7. فوالا ودابا كناجوتيو يعني هاد فوالا هاد لو سيت مزيان. عندنا هنايا 4 ديال لي كوب ماشي بالضروري يعني تحتفظوا وبيان ماشي بالضروري يعني تمشيو معايا بهذا الترتيب. ممكن تمشيو يعني الكوب رقم 2 وتاجوتيو يعني لو سيت كذلك تمشيو للكوب رقم 4 و6 و8 مزيان. انا دابا اختاريت الكوب رقم 1 مزيان. الكوب رقم 1 3 5 7 مزيان. اختاريت انا 4 ديال لي كوب اللي هما 1 3 5 7. كاين مثلا ايتيديون غادي يمشي اجوتيها في رقم يعني الكوب رقم 2 او بيان 4 كذلك 6 و 8 مزيان. دونك فيت اتونسيون ماشي بالضروري تحتفظوا يعني تمشيو معايا بهذا الترتيب. لو بلوز امبورطون هو انك تعرف يعني فين غادي تاجوتيو هاد لي سيت لان هادو هما اللي مهمين. فوالا روغاردي بيان توجور هاد لي سيت الى عملت لهم لا بروجيكسيون على لاكس زد. فوالا الى عملت لهم لا بروجيكسيون على لاكس زد داكوغ. هاد فوالا هاد لي كاتيون ديال زد 1 2 بلس هاد لي كاتيون ديال زد 1 2 بلس توجور الى عملت لهم لا بروجيكسيون داكوغ. هاد جوج الى عملت لهم لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي يتلاقاو توجور 1 على 4 مزيان.
كذلك هاد لي دو كاتيون ديال زنك زد ان دو بلس اللي عملت لهم لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقاهم توجور 3 على 4. مزيان هادشي غادي نحتاجوه ان شاء الله في لا كيسيون 8 وكذلك في لا كيسيون 9. فوالا يعني راه واخا مثلا يعني هاد الكيب تاجوتي مثلا في الكيب رقم 2 و4 و6 و8 راه كنحتفظوا دائما بهاد لي فالور. ملي كتعمل الاسقاطات راه دائما تيكون عندنا هاد لي فالور. مزيان فوالا دابا غادي نمشيو يعني لا دوزيام كيسيون.